الترموميكس الخانزه. سمعي لي نقول لك يا المفروعه يا المشتة. انت يا ولد الشاونيه، ما عندك دبلوم، ما عندك حرفه، ما عندك عائلتك لاباس عليهم، منين جبتي ديك الثروة الهائلة؟ اجي يا حول نيف. وهذه كارثة وصلنا ليها، واحد الكارثة العظمى اللي ما فهمت والو. كنت ما بغيتش نهضر على الفيديو هذا، قلت والله تنهضر عليه بالله. اللي قال لك الزواج اللي غادي يولي بال contrat، قدينا بالغرض تا الزواج انه بالكاغيط وبالروينه وداك الشيء، عاد غادي نديرو هنا بال contrat. باش غدير contrat مع المراة في المحكمة الابتدائية في المغرب، وغتسنى غدير عامين مثلا، لا بغات تجدد معاك او تكمل معاك c'est bon، ما بغات تكمل معاك كتفسخ ال contrat، وانت اللي كتصدق مخلص الفلوس ديال داكشي اللي درتو اللي حطيتيه في contrat. واش contrat دابا اللي بغيت نعرف واحد القضية، واش contrat غيديرها الراجل مع المراة او المراة اللي يكون في الاسم ديالها؟ كل patron فينا، واش الراجل ولا المراة؟ حنا خدامين على واحد القانون جديد، ان شاء الله في 2025 غادي نطبقوه. الزواج ما غاديش يبقى عقد مدى الحياه، غيولي عام عامين قابل للتجديد. الفيديو الثاني هو قال لك مولينيكس مدابز مع المهراز اللي هو ولد الشينويه اللي منوضين هو وياه، وقال لك ولد الشينويه غادي يدعي مولينيكس حيت عايرو، وقال لك مولينيكس هو غادي يدعي المهراز اللي هو ولد الشينويه، تا هو كيدعي مولينيكس. انا حنا عاولينا اللي قال لي جد امك ينعل امك، ندعها زوينة هاد القضية. تما غادي في المغرب، راه المغرب كتشبع معايا ملي كتدخل المغرب، ملي كتحط رجلك في المغرب من طنجه وحنا كنبقاو نتعايرو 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 حتى كندخلو للدار. الا جينا ندعيو راه خليها الله وصافي. تقدر بنادم تعفط عليك ويقولك علاش عفطتي انت، هو يعفط عليك ويقول لك راه عفطت عليك امك علاش حطيتي رجلك وكذا. عاد نبقاو حنا لا حول ولا قوة الا بالله. المغرب دا كيرجع اللور. نخليكم على الفيديو ديال المولينيكس وولد الشينويه. اللي عجبكم فيديو ديروا لايكات وتهلاو لي براسكم، والى اللقاء الى فيديو قادم ان شاء الله. الترموميكس الخانزه. سمعي لي نقول لك يا المفروعه يا المشتة. انت يا ولد الشاونيه، ما عندك دبلوم، ما عندك حرفه، ما عندك عائلتك لاباس عليهم، منين جبتي ديك الثروة الهائلة؟ اجي يا حول نيف، اجي يا البقرة الغير ضاحكة، اجي يا بزاز الكلبة، اجي نحلبوك. اش كدير انت هنا؟ ها كنحني. اش كتحني يا ولد القحبه؟ وكيكذب على عباد الله، تيبيعهم الوهم. عرفتي تيقول لهم ولد القحبه، تيقول لهم ندير لكم الذبيحة، كيتصور بالذبيحه ويعاود فيها البيع، والضحايا كيصيفطوا ليه العجوله، وكاع ما كيذبحوهم كيعاود فيهم البيع ولد الحرام. طحتي في مرتي باك. اش كتمشي دير في الدروه؟ السؤال اللي بغاو يعرفوه المتتبعين، وعلاش كتعطي غير 30,000 ريال لهذوك اللي كيركبوا عليك؟ علاش ما كتعطيش 40,000؟ ويلا عرفتي الجمهور المغربي ديالها غير زوينة، عرفتي الدواسه الدواسه الدوا وداك الشيء بالعنوان وبالادريسات، وبنادم يا اختي باغي غير الخير. راه وصلوني الدوسيات، ها كنت جبت سكرتيره تخدم معايا والله لا سالينا الخدمة. ها ويلي عييت.